بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل صلاة وأزكى تسليما. مرحبا بكم خياتي في فيديو جديد لنهار اليوم. إن شاء الله تكونوا بخير ومهنيين وفي صحة جيدة. وش راكم خياتي؟ وش راهم أحوالكم؟ إن شاء الله يا رب العالمين تكونوا في أحسن الأحوال. المهم خياتي فيديو تاع اليوم بديت لكم من الطبيعة. المهم اليوم خرجنا من الكوزينة، رحنا للدشرة للبلاد، يعني البني دوالة سيد بويحيى. يعني ربي بدا ما شاء الله، يعني الجو أكثر من رائع. كما راكم تشوفوا استقبلتكم بهذا الخبز في الكانون، أول مثقبة أو مبسس أغرم قران. على بالي بلي كامل تحبوا هذا المنظر. شكون اللي ما يحبش اغرم في الكانون؟ صراحه يا البنات اغرم قرم بزيت الزيتون في الكانون فور. استغلت الفرصه كي رحنا شعلت مباشره للنار. بنتي عملت هذه المثقبه وانا طيبتها. صراحه واحد المبسس او المثقبه. نتمنى تذوقوا كامل جزء منه. بنا بزيت الزيتون وفي الكانون. روعه. واش نقولكم؟ واحد الجو، واحد المنظر، ما عندي ما نقولكم. المهم وصفة تاع المبسس في القناة عملتها عدة مرات. عملتها أيضا أمي. نخليكم مع الفيديو وفي الآخر تشوفوا كيفاش تتعامل أمي مع أحفادها، كيفاش تحكي لهم حكايات باش تلهيهم. المهم نخليكم مع الفيديو. مشاهدة طيبة للجميع، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كامل جديد. وحبيت نشكركم كامل على تعليقاتكم الطيبة، والسلام عليكم.
الغاب يتكوي هنا تمشرب يروح انت خامي كل يوم انت خامي مني كل يوم الدنيا تمشي وقاعد تمشربني بطفني مسكين هاي يورينا اليوم المغاربي وقت مشاطني ومن بعد ما نتقلل وكيف كنت مشاطني نانس وزرار النواب وبعد الجمال نانس المقسمة ذا المقسمة ذا نزار كنت مشاطني تسبلا القام ونسبنا ونتمدى أصحاب وكيف كنت مشاطة كتسبدالقة وكيف كنت كتسبدالقة يوغالا ما نسبدالي القام سبدالي القام نزميرا ديك كيسيتو يوغالا نسبدالي القام سبدالي القام سبدالي القام يوغالا نتاو بني كرهبل يوغالا وبعد أن نخلق الغاشين يا زمان شيء وانت بشرع أنا سوى روسيتنا ولا بس وانا يا الشيء اللي بتشوفه أنا سخرة لمي يقربوا يتجدر وهذا الجواز من النساء الشيء النساء الصغار النساء الكبار النساء الشيء لنا وأنا سخرة يتجدر وحدين نسيب نشجع قوس أشتري قوس قوس مني قوس لي تقيمة شفتوا في مسكين بالقوس سنين البيت مني لا تسقى لي تقول ما بينه بها تسقى اللي واش الغابة لي تقول ما بينه بها تسقى شو اللي سبقتينا ما إلا غريبة نعم شو اللي سبقتيني وهل يستفوت عرفت كيف تقول الشيء ولا أمسني ولا لكني هاكي بكل استويت لك وفسني إني سألو بينه وبينه إني وأخزن اليوم إني وأخزن اليوم إني شو أروح ولا تستوصل أروح على رأسي تبني إن شاء الله تفهمي وتفهمي كويس ما تقولي وش صار هذا الصندوق ليه ده سقط في جديد من عايزة شوية تجوني شوية ميسي دوماني تشيل بينو بني وبعد بينو بني وبعد يموت بينو بني sim. Hadi kaç kimin yani? وقت اللي بيني وباك أنا خداش وش اليوم أما تروح طاوس وتجمل يسلك داخل القانية تسوي أنا تقول لي والله زمان نسقط نستقبل وحتى الزمس قالوا هذا نسقط تقدر وبعد ما الناس أمي تقدر يوم أمي معروف طبسي وين كان شو اللي نوبة الوزن بنوبة الوزن راسه ولا يتدار ويتدار
غسلني ودي غسلت خامتني كنت خدام خدني أدير خدمن شاد نسيم الصابون أنت صابون يعني صابون أشوفني ما تغسلني كل بني وبني علي الطش صابون كيف غنوري شي هكا عارفيني لما شافت الزبرة في ذلك كان ذاك وقتنا للخير لما شافت الزبرة في الدوار والجنبان شو بقى نفسها كيف رأيها أجل جميل أجل